السلام عليكم. اليوم الشرفة جاب لنا واحد الصديق ال PC ديالو gamer، كيدير واحد الصوت في الفرفارة. عنده كما كتشوفوا هادشي مكرفص، وغتكون حتى la pâte thermique تكونسومات. غنفتحوه ان شاء الله نقادوه من الداخل. بسم الله على بركة الله. نحلو هاد الفيسات كاملين. وال vis التالي هذا. donc نحاولوا نستعملوا اداه بحال هكا بلاستيكيه باش ما تفرعناش ال PC. نحاولوا ندوزو على الجناب كاملين. normalement حليناه. ها هو ال cache حلنا. شحال فيه ديال الوسخ من جهة ال ventilateur كرفص. ال ventilateur حتى هي كما كتشوفوا اش كدايره، موسخه بزاف. غنحاولوا نيطويوه ونرجع لكم. donc الشباب كيما شفتوا درنا له nettoyage vite fait. PC صراحة مزيان. البلايصه اللي كانت فيها وسخ تحيد كلشي. donc نجمعوه ونخدموه ونشوفو النتيجة. نحاولو نيطوايي واحد البليصه هنايا. normalement غادي نضطر بزاف، mais احسن ما نحيدوهاش. شنو كيخرج الدراري من تما؟ نحاولوا الدراري نفتحوا ال processeur ونشوفوا la pâte thermique واش باقي فيه مزيان. ال processeur هو هذا، ونرجعوا داك الساعة نفيريفيو. نحيدو هادي. Normalement خصنا نحيدو هادشي كامل. فاش بقيت تسمع طق طق عرفوا الدراري تحيد بلا ما تزيد تدور. Donc الدراري كيما كتشوفو ال PC راه تحل، la pâte thermique، la pâte thermique ديالو très consommée بزاف. Donc غنحاولو نديرو la pâte thermique وحده اخرى ونتوكلو على الله. كما كتشوفو ها هي la pâte thermique الاولى كيف دايرة، و la pâte thermique الثانية، يعني très consommée. باغا نديرو له ان شاء الله nettoyage ونرجعو لعندكم مشيئة الله. غنحيدو هاد la pâte thermique غير بشوية. كما كتشوفو هاد الدراري شو كاين مفرسه قاصحة بزاف. Donc الدراري كانت بقات هادي اكثر من هكا غيوقع شي مشكل ال PC. نديرو شوية Jupiter نقيو به. كما كتشوف الدراري كترجع البليصه نقية بزاف. خصنا تبقى حتى شي حاجة قديمة ديال la pâte thermique باش تخدم في ال performance مزيانه. Jupiter الدراري واخا كيصدفق على الطبقة راه ما كيأثرش، حيت normalement كينشف بوحدو. البليصه هذه تنقاس مزيان. نمشيو للبليصه الثانية. ندير له حتى هو Jupyter. كما شفتوا الدراري nettoyé مزيان، رجعو ناضيين. نيطوينا هاد البلاصة اللي كتكون محطوطة عليهم. نكحزلكم شوية باش تشوفوا. donc ال pièce دابا ناضيه الدراري، نركبوها ونرجعو لعندكم. donc الدراري la pâte thermique اللي غنستعملو غنوريكم دابا هي ال MX 4. هي اللي compatible ليلو غتصلح مزيان. donc غنحاولوا نديرو داكشي غير بالقياس. نديرو عاوتاني شوية هنايا. donc صافي هكا suffisant الكفاية. نحاولوا غير نسرحوها بشي حاجة تكون رطبه. نصوبوها غير ميكا. Normalement الدراري نحطو ونعاودو نهزو باش تبزط داك la pâte thermique باش نشوفو ال niveau اللي غيصلح لنا، ونرجعو داك الساعة نقادو كلشي. Donc بسم الله على بركة الله. Donc c'est bon. هكا راه مزيانه. نحاولوا نحطوها بلايصها وردوا الفيسات لبلاصتهم ان شاء الله. نحاولوا نردوا هادو هما الاولى. هذا كيجي بحال هكا، هذا كيجي بحال هكا. donc ديك الساعة نزيرو donc الدراري كيما شفتوا قادينا la pâte thermique، قادينا كلشي. دابا بقات لنا هادي. السنيطه هادي نحاولوا ندخلوها. donc كلشي في امان الله. نعاودو نسدو ال cage ديالو نتوكلوا على الله. ديما الدراري كيما حليتوه اول مرة غتسدوه المرة اللي بعد منها، كيتسد من اللور بحال هكا، كيبقى غادي بالجناب هكا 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 هكا. تاكدوا بان كلشي مشى لبلايصو. دابا ركبوا الفيزات ديالنا، ركبوا الفيزات ونرجع عندكم نشوفوا النتيجة. donc الدراري نقول بسم الله. donc الدراري كيما كتسمعوا ما كيديرش نهائيا الصوت، صوت المروحة ديالو عادية. donc كنتمنى يكون عجبكم الفيديو. اللي بغى شي خدمة بحال هكا مرحبا به. كان معكم الرضا، تحياتي.